تعلقاش بزاف ليلى. واحد ما يزيد يقلقنا، ما زيدو نتخباو من حتى واحد. مسيو ومام خيرو. Nous vous avons choisi Aziz et il est temps maintenant de nous remercier. دبر راسك كيفاش تحكموه قبل ما يمشي الهضره. البوليس راه كاع مورا. احبس ما فهمتش انايا، ما كاينش واحد يحمل الصحافي في هذا النهار. هذا سنيت بزاف حسيت واش غنكدي. امبوسيبل ما تزوجتوه. ليلى وعزيز راهم كيف كيف. بابا راني جبت لك بنتك لعزيز. كيفاش يا ماما كيفاش حبيتيني نصبر؟ ما نقدرش نخلي عزيز وحده في معنى كيما هادي يا ابو. خليني نسمى معاك. واش عرفتي؟ شكون دابا؟ جاب لي ربي واقيلا الحق له. راهو كلشي في يدي. الشبيبه الكل راهي مستعده باش تروح. شكون اللي يكون معايا؟ انا معاك. Je vais faire le nécessaire le plus tôt possible. Où est-ce que vous êtes allé? Voilà, je suis allé à Walou, on va te faire une hakaya. Voilà, je suis allé à Walou. Je suis allé à Walou, chef. Voilà, je suis allé à Walou. Je suis allé à Walou. Je suis allé à Walou. Je suis allé à Plus bas que ça, y a pas. تقدر توسخ يديك بدم أقرب صحابك صح؟ تون أمي أنتيم. بصح مادام الأمر يخص الخدمة تقدر تقتل وليدك. هذه هي خدمتك. Il faut s'attendre à tout.